صباح الخير عليكم اخواتاتي، بناتي، ولادي. لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ درتو شويه؟ هذا 5، هادي 5 الصباح. راه غنمشي للطبيب، بغيت نمشي للطبيب لا ضرني الراس، كيضرني الراس اخواتاتي. بغيت نمشي للطبيب نشوف ياك ما الاعصاب ياك ما. ايوا تبعوني حتى نشوف اش قال لي الطبيب. الله يرحم لكم الوالدين ودعيو معايا يكون شي حاجة خايبه، الله يرضي عليكم. مازال الليل اخواتاتي، مازال عاد الفجر. ها هو. خصنا نمشيو باش نشدو النوبة ديالتنا عند الطبيب. ها هي، حيت كيعمر خنيفره. ايوا غنمشيو ها بلاصة الطاكسيات. ها مازال ما كاين والو. ها الجامع فين كيصليو الناس، حدا المحطة. يا ربي. نعمرنا بريد تاي، دينا النوبة للطبيب. احنا كنتسناو حتى يجي ان شاء الله. هي ماما شديت لها ملفي وشديت لها الرايب. ها هي، ها هي، راه بحال خرجت من عند الطبيب. عاد جيت من الطبيب. راه قال لها فيك la tension، قسي الملحة، لقى ليها الحجر في المراره. ايوا تنتمناو باش انكم تدعوا معاها بالشفاء العاجل ان شاء الله، دعوا معاها بالعفو. واخا ماما عيانه، لاله فاطمة عيانه، جبتها هنايا لزنقه وهران باش نوريكم واحد تيبيع جليلبات غزالين بحال هاد المنمره هادي. شوفوا كيف فيها دوك الهدوب لتحت. هادي الثمن ديالها 7600، وهادي الثمن ديالها 9000 ريال. هاد الكحله هادي المطروزه هادي 9000 ريال، حتى هي الثوب ديالها غزال والشكل ديالها واعرين بزاف. وراه فيها لوينات تبارك الله، فيها لوينات غزالين بحال هذا. شوفوا هاد ال gris هذا كيفاش كيبان واعر. ديك الطرزه هذيك مخدومة بالاحمر والبيض وواحد الخديد دار بارد، وفيها هاد الزرق ملاكي كيف ما كيبان لكم هنايا، زرق ملاكي زوين، والفصاله ديالتها واعرة وغزاله تبارك الله، غزاله والله. وانا هنا جيت لكم لهاد جليليبه الحمراء، حتى هي فيها دوك الهدوب من التحت، والله غزاله هادي، والثوب ديالها انيق وعصري. وهذا راه بحر خرج، هذا هو الثوب اللي بحر خرج، تقدري ديري به انت الخياطة اللي بغيتي، ولكن هاد الخياطة زوينة فيها بزاف بزاف بزاف. نرجعوا للكرونه هادي، بحال ديك الاولانية الكريه اللي وريتكم مطروزه، فيها حتى هاد الكرونه هادي، و يعني فيها هاد اللون هذا هو سماوي حتى هو غزال. البنات اللي بيضين هاد اللوين هذا غادي يجيهم غزال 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 بزاف. وكيف ما كيبان لكم هنا راه عنده هادشي زوين بزاف والله، عنده هادشي نقي وزوين. هنا كاين هاد اللوين هذا حتى هو والله تيحمق زوين بزاف، هذيك الخياطة اللي فيه والله غزاله غزاله بزاف. شوفوا هاد اللون هذا السماوي دخل فيه داك الغوز بارد والبيض، حجيرات بويض حتى هي تبارك الله غزاله. غادي ندوزو نرجعو لل blanc cassé ديالها، هو ال blanc cassé ديالها. وهنايا واحد الشكل والله اتيراني بزاف، هذه كدير 10000 ريال قل 20 درهم، 9600 ريال. شوفوا حتى هذه في العقيق كي دايرة، الشكل ديالها داير بحال واحد اللبسه امازيغيه قديمة. هادو هما اللي خرجوا دابا تبارك الله، شكيلات واعرين كيف ما كيبان لكم هنا. شوفوا الخدمة ديالتها بالعقيق واعرة واعرة بزاف بزاف بزاف. ها هي اللون ديالها هنايا في واحد الخديد دار بارد كيف ما كيبان لكم هنا، وتوبت فيهم توب تبارك الله غزال. وهنايا كحلة بحال هذيك الكرونه اللي على برا التوب ديالها، ولكن ما فيهاش دوك الهدوب لتحت. هذه simple، هذه simple والتوب ديالها فن. هذه تزيديها الهدوب غادي تجي واعرة بزاف. وفيها هاد ال bleu marine حتى هو، ها هو غيوريه لينا السيد. فيها هاد ال bleu marine هذا حتى هو كيف ما كيبان لكم هنا، ال bleu marine ديالها غزال عاوتاني شي حاجة في شكل تبارك الله. وهذا هو المحل والله كيبان داكشي زوين في زنقه وهران. وحنا جينا هنايا دابا باش ندوزو عند الجزار باش نديرو واحد شي شوية ديال الكفتة اللي غادي نتغداو بها ان شاء الله. حيت ضروري لاله فاطمة. لاله فاطمة تاكل شوية حيت خصها تشرب الدواء ديالها ضروري. والمهم اقترحات علينا باش نجيو لهاد الجزار هذا، كيدير كفته غزاله معشبه بواحد العشوب بواحد العطريه تبارك الله فنه. وحنا جينا هنايا طيبناها كيف ما كيبان لكم هنايا، حنا جينا هنا طيبناها والله بصحتنا وراحتنا. ها هي ماما راه عيانه مسكينه، راه صافي تقلقات شوية ملي عرفات راسها راه مريضه وعندها la tension، عندها داك الحجر في المرارة، راه صعيب الحال شوية. غير تنحاول ندورها شي شوية تبدل الجو. ايوا الله يدير لي فيها الخير ان شاء الله، ودعيو معاها بالعفو ان شاء الله، دعيو معاها بالشفاء العاجل ملي نوصلوا للدار ان شاء الله وندويو معاكم. المهم احنا سالينا خواتاتنا العزاز، سالينا المشي ديال الطبيب وتكرفصنا فيها واحد شي شوية، ولكن ماشي مشكل، حتى حاجة ما خسارة في وجه ماما. المهم هو ان تكون بصحيحتها ان شاء الله وتكون بخير وعلى خير، باش ما تخويش علينا القناة ديالنا وديالكم، لانه ولفناها بزاف، وكاين بزاف ديال المتتبعين اللي ولفوها ولفوا الشهيوات ديالها. المهم كنتمنى منكم انكم تدعوا معها بالشفاء العاجل ان شاء الله. والمهم انا اللي كنهضر وفي نفس الوقت كنوريكم هاد الطريق الزوينة ديال مدينة خنيفره، اللي شي نهار ان شاء الله غادي تكون ماما بخير، لاله فاطمة بخير، وغادي نجيو ونضربوا شي دوره ان شاء الله في العشية، ونوريكم زنقه وهران كلها، ونوريكم واحد السليعه راه كاينه غزاله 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 بزاف بزاف، ورخله كلشي رخيص وزوين، داكشي زوين تبارك الله. المهم ما غاديش نطول عليكم la vidéo، كيف ما قلت لكم دعيو مع ماما او لا فاطمة بالعفو ان شاء الله، دعيو معها بالعفو لانها راه مشات للطبيب ولقات يعني تغيرت شي شوية. نتمنى انكم تطلعوا ليها النفسية ديالتها شي شوية، لانها شي شوية ملي سمعت انها la tension قسي الملحة وهذه، راكم عارفين اي واحد كيجي يعني اول مرة كيسمع هادشي من الطبيب كيجي شي شوية كيقنط شوية، كيبقى فيه الحال شوية. واخا هي راه قالت الحمد لله على كل حال، الطريق كلها وهي كتقول لك الحمد لله على كل حال، اللي جات من عند الله مرحبا بها. كيف ما قلت لكم واسيوها شي شوية في الكومونتيرات ديالكم، وخليو لها واحد الدعيوه زوينة، وخليو لها كلمة زوينة اللي غادي تفرح ليها القلب ديالها وتفاجئ عليها شي شوية. والهلا يدير شي واحد في هاد المحنة هادي، كل واحد الله يخلي ليه الصحة ديالته ان شاء الله. ايوا هادشي هو اللي كاين. المهم احنا وصلنا دابا للدار. المهم هذا الفيديو هذا ما غاديش نقول لكم partager ولا ديروا j'aime، غادي نطلب منكم فقط غير الدعوات ديالكم لاله فاطمة ان شاء الله باش انها تشافى وتولي لنا بخير ان شاء الله، باش نرجعوا للقناة ان شاء الله نديروا لكم داكشي اللي بغيتو، الشهوات اللي تتمناو ان شاء الله. ما نطولش عليكم la vidéo. المهم السلام عليكم، ما تنساوش الدعوات ديالكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.